أعوذ أعوذ بالله بالله من الشيطان من الشيطان الرجيم. الرجيم. تختی نمبر 1 تختی نمبر 1 مفردات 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 مفردات. بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. هاي. ألف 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 باء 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 تاء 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 ثاء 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 جيم جيم. ألف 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 باء باء تاء تاء आवाज़ के साथ ثاء ثاء جيم جيم. ألف ألف باء باء تاء تاء ثاء ثاء جيم